ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ اتمنى يكون كله تمام. الفيديو ده للناس اللي مش عارفة هتعمل ايه بالظبط في الأجازة، أو تستغل الأجازة ازاي صح، أو تبدأ منين بالظبط. فاعملوا كوباية أي حاجة كده، تعالوا بقى نتكلم. في الفيديو اللي فات اتكلمنا ان لازم تختار مجال تبقى عارف ان ده انت بتحبه، وتطور نفسك فيه ويبقى خلاص المجال ده كده بتاعك. طيب في الفيديو بتاع النهاردة هنتكلم ازاي تعرف انت بتحب ايه. تاني حاجة هنتكلم على الانجليش، عشان طبعا انتوا اكيد عارفين هو مهم قد ايه. تالت حاجة هنتكلم عن حاجات بقى تطور شخصيتك انت نفسك، بعيدا يعني عن الحياة المهنية شوية. طيب اول حاجة، ازاي اعرف انا بحب ايه؟ قدامك حاجتين. اول حاجة ان انت تنزل كامب. تمام؟ ايه الكامب ده؟ الكامب ده بيبقى عبارة عن اسبوع بيتكلموا عن مجالات كتير قوي. بيبقى اليوم 3 سيشن تقريبا، وكل سيشن ساعتين. بتخرج من الكامب بعد اسبوع بتبقى بجد عارف معلومات عن حاجات كتير قوي. فبتقدر ان انت خلاص، انا مثلا حبيت الاتش ار، انا حبيت كذا. فبتاخد نبذة عن كل حاجة، فبيبقى حلو جدا حقيقة. طيب هو انا اجيب الكامبات دي منين؟ في جروب على التليجرام، هسيب لكم اللينك بتاعه تحت. الجروب ده بيبقى عليه انترشيب، بيبقى عليه ستودنت اكتيفيتي، بيبقى عليه الكامبات زي ما شرحت لكم كده. فتقدروا تخشوا عليه وهتعرفوا المواعيد وهتعرفوا كل التفاصيل. طيب لو لا قدر الله اللي بيشوف الفيديو دلوقتي ده مثلا فتحه متأخر والكامب قفلت، او مفيش حاجة يحضرها، يعمل ايه؟ دي بقى تاني حاجة، اليوتيوب يا باشا. انت لو مش هتنزل كامب فانت اعمل مع نفسك كامب كده في البيت لطيف من اليوتيوب. طب ازاي؟ انت اول حاجة كده هتحط بلان، هتعرف ايه المجالات اللي انت هتجيب لها فيديوهات من على اليوتيوب. طيب اول حاجة انت هتلاقي على اليوتيوب كل المجالات، هتلاقي اساسيات. فانت ممكن تجيب اليوتيوب تشوف الاول ايه المجالات اللي انت عايزها. لو انت مش عارف اسماء المجالات فانت مثلا شوف الكامب مثلا اللي كان نازل من كام شهر، ده كان هيشرحوا فيه ايه، هشرحوا فيه كذا وكذا وكذا. تمام؟ خلاص انا هجيب من على اليوتيوب الحاجات دي. هجيبها ازاي؟ بيبقى فيه فيديوهات اساسيات، اتفرج على اساسيات كل مجال. في فيديوهات على فكرة بتبقى قصيرة، يعني حاول تنقي اقصر فيديوهات. يعني في فيديوهين كده كان عن الماركتنج، كان لواحد اسمه عمر، مش فاكرة اسمه عمر ايه، بس كان حلوين جدا. كانوا فيديوهين تقريبا، فيديوهين يعني ما كملوش 3 ساعات. وكان شرح الاساسيات بتاعة الماركتنج حلو قوي. فانت حاول تنقي حاجات زي كده. لو في حاجات مثلا زي كده 3 ساعات ساعتين مش عارفة ايه، لو ما فيش وما لقيتش غير مثلا بلاي ليست 15 فيديو او حاجة، عادي افتحه. ولو المجال ما عجبكش ما تكملش بقية الفيديوهات. طيب بس اهم حاجة في الحوار ده بجد ان انت تبقى عامل بلان وتبقى عامل جدول وتمشي عليه. يعني مثلا خلاص انا هقعد اسبوع من الحد للحد، هقعد من الساعة كذا للساعة كذا. لو بقى فعلا هتمشي كأنك عامل كامب بنفسك، هخلي في اليوم 3 سيشن، السيشن تبقى ساعتين، ريح في النص شوية، وتخرج من الأسبوع ده تبقى عرفت عن مجالات كتير قوي، وتبقى إن شاء الله في حاجة منهم مثلا عجبتك. وانت اقعد بقى مع نفسك فلتر الدنيا. يعني مثلا انا حاسس ان بي ار مثلا والماركتنج والاتش ار دول حلوين، بقيت الحاجات لا ما عجبتنيش خالص. طب خلاص انا هفكني منهم. طب انا مثلا 3 حاجات دول محترمه بينهم، اعمل فيهم ايه؟ حاول تتعمق فيهم تاني او تعرف عنهم اكتر، فتلاقي نفسك لا انا حبيت كذا اكتر. فتبقى انت كده خلاص، انت كده عرفت انت بتحب ايه بالظبط. تمام؟ وما تحكمش على حاجه من قبل ما تعرفها. انا شخصيا كنت مثلا بقول البي ار لذيذ واظن ان انا ممكن احبه او حاجه، كنت بقول اتش ار مستحيل، الناس بتاعت الاتش ار رخمه ومش عارفه ايه. انا اسفه لو في حد بيحب الاتش ار يعني كانت فكره عندي زمان، بس بتوع الاتش ار زي الفل والله. المهم، فلما انا نزلت الكامب وعرفت حاجات عن الاتش ار وعرفت حاجات عن بي ار، فكرتي اتشقلبت تماما. الاتش ار بالنسبه لي حلو، والبي ار بالنسبه لي مش قد كده، او يعني انا ما استلطفتوش قوي. فما تحكمش على حاجه من قبل ما تشوفها، لا اعرف عن كل حاجه وشوف كل حاجه، علشان انت ممكن تبقى واخد صوره غلط او تبقى فاهم غلط. طيب يبقى احنا كده خلصنا اول حاجه، ازاي تعرف انت بتحب ايه. تاني حاجة الانجليش. بص انت تبقى برنس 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 لو بدأت تطور الانجليش بتاعك من بدري. انت دلوقتي خلصت سنة اولى، خلصت سنة تانية، حاول تسرع خطوة الانجليش دي وتطور نفسك فيها بسرعة. ما تستناش لبعد التخرج او تستنى لاخر سنة في التخرج او الكلام ده كله. ليه بقى؟ بص هو الانجليش كل شوية اهميته بتزيد، وبجد هو مش رفاهية، هو مش حاجة زيادة.
واكيد انتوا عارفين الكلام ده. بس بجد الحوار يعني كبير، حوار الانجليش ده. الانجليش ده لو انت تحفة في كل حاجة في الدنيا ووحش في الانجليش، فانت كده ولا كأنك ممتلك اي حاجة. الانجليش هو اللي هتبقى الحاجة اللي بتعكر عليك الدنيا. انت تبقى مثلا رايح انترفيو وانت تحفة وعارف قوي على المجال اللي انت رايحه، بس انت ما بتعرفش تتكلم انجليش، هتتوتر وهتتهز. فانت ممكن اللي يظلمك مش التكنيكال بتاعك في المجال ده، انت ممكن اللي بيظلمك بسبب الانجليش، او اللي هيظلمك الانجليش يعني. غير ان هو فرص كتير قوي هيجيلك بالانجليش، حاجات مثلا ان هو محتاجين انجليش مش عارفة B2، محتاجين انجليش C1 والكلام ده كله. غير ان خلاص بجد بقى استحالة حد هيشتغل في شركة كويسة او هيشتغل في مجال يعني وتبقى شغلانة حلوة وما بقاش عارف انجليش. خلاص الانجليش بقى اساسي زيه زي العربي بالظبط. لو انت مش هتعمل اي حاجة في الدنيا وهتقعد بس الاجازة دي تتعلم انجليش، والله انا يعني هقول لك اوكي. فالانجليش مهم، وانا ان شاء الله هبقى اعمل له فيديو لوحده. تمام، هنتكلم تاخده اونلاين تاخده اوفلاين تعمل ايه بالظبط والكلام ده كله، هنبقى هنعمل له فيديو لوحده. اوكي، تالت حاجة وهيبقى خلاص الفيديو خلص. زي ما قلت لكم تطور حاجة فيك انت. يعني ايه؟ حاجة بقى على شخصيتك انت بقى، يعني حاجة مثلا على شكلك، حاجة على شخصيتك، حاجة على مثلا عقليتك، مثلا نفسيتك، حاجة بتاعتك انت، حاجة شخصية. زي مثلا ايه؟ زي ان انت تقرأ، زي ان انت تنزل جيم، تغير مثلا ستايل لبسك، اي حاجة من هذا القبيل، عشان تعمل لك ايمج او تعمل لك يعني كده حاجة حلوة. وعشان تبقى برضو احنا وزننا ما بين كل حاجة، ما تبقاش مثلا انت عارف في مجال كذا او شاطر في الانجليش او كذا بس انت مهمل في نفسك او كده، لا. على فكرة في مجالات كتيرة قوي بيبقى الشكل فيها مهم، بيبقى الايمج فيها مهم. انت هتلاقي ناس بتقولك انزل جيم، اهتم بشكلك، مش عارفة ايه الحاجات دي كلها. فبرضو ما تهملش الجانب ده على حساب بقية الجوانب. فانت مثلا حوار الكامب ده هياخد منك اسبوع، مش هيطول اذا كنت هتنزل او هتعمل في البيت. دي حاجة. تاني حاجة، لو انت هتاخد كورس، فلو هتاخد مثلا كورس انجليش، فكورس انجليش هيبقى مرتين في الاسبوع بس، فانت بقى معاك بقية الاسبوع فاضي، تقدر يا باشا تقرأ فيه، تقدر تنزل جيم، تقدر مش عارفة تعمل ايه. عايزة اقول لكم على حاجة برضو، انتوا عشان محدش يعني يفهمني غلط، مش قصدي ان انت تقعد طول الاجازة بقى بتعمل وتتعلم وكذا ومش عارفة ايه وما تستمتعش بالاجازة. لا خالص، انت ممكن تبقى بتنزل مرتين بس في الاسبوع زي ما قلت. ممكن تبقى بس 4 ساعات في اليوم مثلا بتتعلم عن المجال اللي انت اخترته، او بتشوف المجالات عامة عشان تشوف هتنقي ايه. فمش شرط يبقى اليوم كله بتعمل كده، لا انت ممكن 4 ساعات تستغل وقتك في حاجة مفيدة بدل ما تقعدهم على الموبايل، وبقية اليوم يبقى معاك فري، واخرج مع اصحابك وظبط حالك. طيب انا خايفة اكسل او منزلش او الكلام ده كله، دي ملهاش غير حل واحد، ان انت هتنزل اوفلاين student activity او كورسات. ورط نفسك واحجز كورسات، فتبقى غصب عنك مضطر، او خش املي فورم او اي حاجة فيتصلوا بيك فتتشجع فتنزل، او تسحل مع صاحبك لو عندك واحد صاحبك كده نشيط وبينزل وبيروح وبيجي، خلاص خليه يكلمك، خليه يروح معاك او انت روح معاه وهكذا. فانت لا الا تبقى 3 4 ساعات من اليوم مستغليهم كويس، او لو عايز تستغل اكتر طبعا يبقى يا ريت، لا الا ورط نفسك في حاجة فتبقى الحاجة دي بتاخدها مرتين في الاسبوع، مثلا كل مرة 3 ساعات، فانت كده برضو ما يبقاش وقت الاجازة كله راح، على الاقل تبقى فيه وقت انت عملت فيه حاجة. وبس كده، الفيديو خلص. الفيديو كان خفيف لطيف يعني مش طويل قوي. اتمنى يكون حوار الاجازة تمام، تبقوا عرفتوا انتوا عايزين تعملوا ايه، واعملوا البلان بتاعتكم، وربنا يوفقكم تستغلوا الاجازة ان شاء الله. وبرضو ان انتوا مع تطوير نفسكم والكلام ده كله، برضو خرجوا واتبسطوا واعملوا كل حاجة، وحاولوا نحاول كلنا نعمل توازن ما بين كل حاجة، وإن شاء الله تبقى أجازة حلوة. بس كده، باي باي.